شوفوا بقى النوع ده من الوصفات حقيقي رهيب، أنا سميته أساور الست، وطبعا مختلف عن أساور الست اللي كلنا عارفينها. الطعم حلو جدا وطريقتها سهلة خالص، وحتى مكوناتها بسيطة، بس بجد حاجة كده خيال في الطعم. وكمان بتعمل معاكم كمية كبيرة، ممكن تفطروا بيها الصبح جنب كوباية الشاي. لا هي طرية زي المعجنات ولا هي قوامها زي البسكوت، حاجة كده طعمة جدا، وإن شاء الله هتعجبكم. يلا بينا نشوف الطريقة على طول مع بعض. يلا بينا أول حاجة نحضرها هي العجينة. نص كوباية من المية الدافية، معلقة كبيرة من السكر، ومعلقة كبيرة من الخميرة. هقلبهم شوية مع بعض وأغطي الطبق وأسيب الخميرة لمدة 5 دقايق. بعد ال5 دقايق هضيف بيضة واحدة تكون بدرجة حرارة المطبخ، معلقة صغيرة من الخل، تلت كوباية من الزيت، ومعلقة كبيرة من الحليب البودر. وبعد كده هقلب بقى المكونات السائلة شوية مع بعض. دلوقتي معايا 3 كوبايات ونص من الدقيق المنخول، دقيق متعدد الاستخدامات. طبعا مش بنحط كل كمية الدقيق مرة واحدة، بنضيفه شوية بشوية. عجنت شوية وبعد كده معايا معلقتين كبار من الزبدة الطرية. هضيف كده أول معلقة وأقلب، وبعد كده أضيف المعلقة التانية وأعجن كويس جدا. هلم العجينة بمعلقة كبيرة من المية الدافية. انتوا ممكن ما تحتاجوش لمعلقة المية على حسب نوع الدقيق اللي عندكم. عجنت مدة حلوة لمدة كده 5 دقايق لحد ما العجينة اتشكلت معايا وبقت طرية كده زي ما انتوا شايفين. القوام بتاعها في منتهى الجمال، شكلتها كده على شكل كورة. شوفوا بقى القوام بتاعها جميل ازاي. هحطها في طبق مدهون بزبده واغطيها بالاسترتش راب وفوطه واسيبها تخمر. بالنسبه بقى للحشوه بتاعتنا، كوبايتين كبار من السوداني المفروم وكوبايه كبيره من السكر. هقلبهم شويه مع بعض. وبعد كده معايا بيضه واحده، هفصل البياض عن الصفار وهستخدم البياض. البياض هيدي قوام للحشوه في منتهى الجمال، وكمان بيخليها مقرمشه وحلوه جدا. احط بقى بياض البيض على السوداني والسكر واقلب كويس قوي. العجينه بتاعتي اختمرت ما شاء الله وناجحه كده زي ما انتوا شايفين. ابتدي بقى دلوقتي اخرج الهواء منها. شوفوا القوام بتاعها رهيب، جميل جدا جدا. هقسم بقى العجينه بتاعتي النصين قد بعض، لو تقدروا تتحكموا في العجينه كلها مره واحده زي ما انتوا عاوزين، بس انا هقسمها بالنص. ارش كده الكاونتر بالدقيق واخد اول نص وافرده كده بالنشابه على شكل مستطيل. شوفوا بقى العجينه طريه ازاي، علشان هي معجونه كويس جدا ومخدومه حلوه قوي ومرتاحه كمان حلو جدا، بتتفرد معايا بمنتهى السهوله. بعد كده هظبط كده الجوانب، واجيب بقى الحشوه بتاعتي وافردها كده على كل العجينه زي ما انتوا شايفين. فرطوا بقى الحشوه كويس جدا من بعضها كده، لان هي بتبقى متماسكه شويه من بعض. وبعد كده هضغط عليها واخد بقى العجينه والفها بالنص كده زي ما انتوا شايفين. اظبط كمان الحجم بتاعها واضغط كده حلو قوي. وبعد كده بقطعه البيتزا ابتدي اقطع العجينه بتاعتي لشرايط زي ما انتوا شايفين كده. اخد بقى كده كل شريط من العجينه والفه عكس بعضه، وبعد كده اقفله كويس قوي لحد ما تتشكل عندنا الاساور بنفس الطريقه اللي انتوا شايفينها ديت. الطريقه بتاعتها سهله جدا وبسيطه، وطريقه تشكيلها كمان في منتهى السهوله. بنلف كده عكس بعض زي كده كاننا بنلف البونبونيه، ونقفل كويس جدا. يا دوبك كده لفتين وتقفله كويس قوي. الصواني بتاعتي فيها ورق من الزبده، او ممكن كده تدهنوا الصواني بمعلقه من الزبده، ترصصوا كده اساور الست جنب بعض وتسيبوا مسافه. وبعد كده هنغطيها بورق البلاستيك ونسيبها كده تخمر لمده ربع ساعه. صفار البيضه، وبعد كده هحط معلقه كبيره من الحليب مع نقطه من الخل واقلب كويس قوي. بعد ما اساور الست تختمر معانا، هندهن كده الوش بتاعها. وبعد كده هتدخل فرن درجه حراره 180، وهتقعد بالظبط تلت ساعه مش اكتر من كده، تاخد لون من تحت. وبعد كده هنشغل الشوايه، وهتطلع معاكم باللون الرهيب اللي انتوا شايفينه دوت في منتهى الجمال. لا فكت مننا ولا اي حاجه، والقوام بتاعها متماسك ومظبوط جدا. اول ما تطلع وهي سخنه هنديها كده دهنه بسيطه من اي شربات موجود عندنا، مش شرط يكون تقيل ولا خفيف. اولا هيديها لمعه حلوه وكمان طعم حلو قوي، وزي ما قلت لكم كده في بدايه الفيديو بتعمل معاكم كميه كبيره جدا، يعني واحده كده جنب كوبايه الشاي والطعم هيبقى في منتهى الجمال. وبس كده، وصفه النهارده خلصت. اتمنى ان الوصفه تكون سهله وبسيطه عليكم. بالف هنا وشفا، وباي باي.